اوكي ارحمكم الشوابين. هاد السيد هذا شو وكلتوه، شعطيتوه الزطلة هكذا بالصاروخ، قسما بالله. هذا بالكبير هذا. هذا شا يقول؟ قال لك 1955 كان اجتماع في تطوان بين الدكتور خطيب وبن بلة وبوضياف، اقترحوا أن يكون السلطان محمد الخامس ملكا على كل شمال إفريقيا. من قوة هذا على بالكم، هاو كاع هكا شكيمة، هاو اللي يشكم كاع كيما هكا. قول l'éléphant 1954 اندلاع الثورة، 55 هذوك وين بدات؟ بدا القرطاس. هيا يغدو عند محمد الخامس، قالوا له انت مالك؟ لا قسما بالله على بالك باللي صايي عقلي غادي يحبس. او كاع هكا باش تاكل الخبز كاع كيما هكا، باش تعلق كاع كيما هكا، باش تشكم كاع كيما هكا. قول هادو كاع اللي اجتمعوا تاع 6 و22 ما قيمتهمش كاع، كاع ما قيمتهمش كاع. اندلاع الثورة كاع ما قيمتهاش كاع، هذاك النهار كاع ما تاع 54 كاع 1er novembre كاع ما قيمتهمش. زعما جبت لي بوضياف قود كاع قسما بالله. شو وكلوك والله راه بصح بالكبير، باغي نعرف شو ما هوكش راهم يعطوك تاكل شي غادي يعطوك باش تخمم كيما هكا ودير منشور كيما هذا. وهكا كاع الناس هكا كيما هكا تشكم، قول هاكا الناس تشكم. بغيت ترفع من قيمة محمد السادس، زعما انت تبغي المراريك تاعو تا l'éléphant الشكاب. اوكي الشكاب.